الحسين هو رسالة وعبرة لكل أحرار العالم. فكر انت ورسالة شما يمر عاشور. فكرة انت. فكر انت ورسالة شما يمر عاشور، بس المشكلة ما ناخذ الفكرة. انت اعظم درس بالطف تعلمناه، وانت اعظم بنادم عزب بنحره. الحسين انت الحقيقة الما تضمها القاع، العطش مكروه كان وصعدت قدره. الحقيقة تضيع يمك هي والتاريخ، والمثلك بكلهن واجب نذكره. انت اللي علمتنا بوجه طاغ نثور، ما نسكت ومنك ناخذ العبرة. لو نمشي على نهجك جا اصبحنا احرار، ما صرنا على راي ما عرف قدره. صح نبكي عليك ونلطم على الراس، بس غايتنا غير وداعة الزهرة.